les hommes. والله يا خاوتي بركان les hommes. رحت واحد المرة لواحد البلاصة اسمها خيرونه، قريبه من برشلونه، معبيه بناس بركان. بركان هذه تقع مع الحدود تاع الجزائر، مغربيه. المدينة هذه مغربيه، باش الناس ما يعرفوش المغرب وكذا. انا ثاني ما نعرفش المغرب، عديت عليه خطره في 94. والله ما تلاقيت مع ناس بركان قمة قمة قمه، رجال ما شاء الله. ناس بركان يهضروا الشلحه، ماشي شلحه. المهم راح ال live فين امي؟ حسبت راح. تحياتي خويا العزيز، ربي يحفظك. حبست الصوره، حسبته ال live راه. partage خاوتي، وتكباس تكباس، التكباس التكباس التكباس. المهم هذو تعرفت على جماعة من تاع بركان، والله نعم الناس، والله نعم الناس يا خاوتي، ويحبوا الجزائريين، يموتوا على الجزائريين. و tellement الهضره تاعهم قريبه الجزائرية بزاف، وكي يهضروا بالقبيليه وكانني قاعد مع خاوتي تاع تيزي وزو، ولا قاعد مع خاوتي. سما لغة واحدة يا زبي، لغة واحدة امازيغيه، تسمعها في باتنا، تسمعها في عين مليله، تسمعها في ام البو، في خنشله، في تبسه، تسمعها في الشاويه هذه، تسمعها في تيزي، كيما نقولوا حنا القبيليه امازيغيه هذه، تسمعها في تيزي وزو، تسمعها في بجايه، تسمعها في أكادير، تسمعها في عند بني مزاب. نحن دولة واحدة يا ربك، احنا دولة واحدة، شمال افريقيا رانا شعب واحد، دولة واحدة. جات فرنسا ودارت لنا الحدود وسماتنا زوز بغال، بغل مغربي وبغل جزائري. في الحدود مكتوبة زوز بغال يا خاوتي، في الحدود تاع عقيد لطفي. تخيلوا أن فرنسا سمات الشعب الجزائري والشعب المغربي بزوز بغال، وحنايا ال plaque هذيك خليناها. علاش؟ على خاطر الاحتلال ما زال قائم بسبب هذا الجنرالات العرايا يا خاوتي، بسبب هذه الأنظمة العربية ولا القحاب. خاوتنا في أبركان من نعم الناس، عندهم équipe، عندهم équipe كيما l'équipe تاع العالم كامل. خاوتي انا كي نهضر على المغرب راني ماشي نقود المخزن، المخزن يروح يعطي، راني نهضر على خاوتي المغاربه. المخزن والانظمة تاع زبي، انني لا اعترف بالانظمه. قلت لكم عندهم équipe في ابركان، جاو لعبوا ماتش عندنا في الجزائر. بوليس. واش مدايرين في القميص تاعهم؟ مدايرين في القميص تاعهم الخريطة تاع المروك. قال لك حقا حقا فيها الصحراء المغربية والصحراء المروكيه، يا الصحراء الغربية والصحراء المغربيه، سميها كما حبيت. مشكل اصلا المشكل تاع زبي هذا خلقاته فرنسا. فرنسا هي اللي مدايره زب المشكل تاع الصحراء هذه، هي اللي مدايرته باش تبقى عداوة ما بين الجزائر والمغرب بسبب الصحراء. والصحراء تاع امي هذه راهي اصلا، الصحراء هذه راهي تاع المغرب وتاع الجزائر وتاع ليبيا وتاع الناس الكل. واصلا المغرب هي الجزائر، والجزائر هي المغرب، وتونس هي المغرب، والمغرب هي تونس. جات الا فرنسا بنت القحبه وخلقت هذه الفتنة بيناتنا، خلقت هذه الفتنة بيناتنا يا خاوتي. ناس ابركان خاوتنا شباب الجزائر، هذوك اللي راحوا يسبوا خاوتنا في ابركان، في بركان في السطاد، لا يمثلون الجزائر. او عندي قاعدين يسبوا في القجع. انا القجع هذا ما نعرفش ربو حتى وش هي، رئيس وزير ما على باليش انا، يغسل طوالات ما على باليش. كلهم قاعدين يسبوا في واحد القجع، قالوا لي مروكي مسكين، قاعدين يسبوا فيه العطايين اللي كانوا نصهم militaires بكل ولاد القحاب عمرها المخابرات. وانا درك نعطيكم الدليل اخاوتي باللي اللي دخلوا ستاد وقاعدين يسبوا في المراكه، اقسم بالله يا خاوتي، اعيد واكرر لانني déjà هضرت فيه الموضوع هذا، والله مخابرات ولاد القحاب ولاد الدعاره اللي ما عندهمش الاباء تاعهم، عندهم غير الامهات، ابناء الانابيب تاع زبيه، هما اللي كانوا يسبوا في المغاربة. 26. ابسط دليل ساهل خلاص، هو كي جاو خاوتنا للجزائر العاصمة، وصلوا المطار هواري بونقش بوترمة، ماشي هواري بومدين، هواري بوترمة، حوسوا لهم على السبة. قال لك فتشوا لهم الكابات وجبدوا لهم الأقمصة، لقاو فيها من الخريطة. إيه شغل حكموا الصيد من زبو، كيما يقولوا المثل هذاك، حكموا الذيب من زنيوتو. شغل نيكم وما عرفوش داروا يا شغل ça y est رايحة تحت. شوف فلسطين c'est bon c'est bon، فلسطين محررة c'est bon، خلصنا. وش لقاو الخريطة تاع المروك، ينيك بابا يحطوا حتى موريتانيا، واش راح نيك فيها ربما ينيك الكرة الأرضية كاملة يحطها هنا. وين راح المشكل؟ والله ما تكفيش كما قالها. تخيل خطرة صحافي في تلفزيون، هذه نضحككم شوية، في التلفزيون خطرة صحافي تاع الجزائر، هذه في ال période المشكل هذه تاع الخريطة وهذاك، قال لهم هم الرواسة ما يحطوش خريطة تاعهم، ما يحطوش خريطة تاعهم على خاطر الروس كبيرة، اسمه أكثر من تريكو يا زبي. journaliste جزائري يا ربك كذاب الخول. الجزائر لما شتو ربي كي حاب يخلق الدواب، الناس اللي ما عندهاش العقل حط ربهم بكل في الجزائر. ربي سبحانه الدواب تاع الجزائر تاع العالم تاع الكرة الأرضية كامل حط ربهم في السلطة الجزائرية، كصحفيين، كممثلين، كمغنيين، كقادة للجيش، كوزراء، بكل الدواب تاع العالم كامل حطهم ربي في السلطة الجزائرية. اللي نحن لازم نشرحوا. انا حاجة الاولى اللي حاب نشرحها خليك. نشرحها. الجزائر، بارك الله فيك. اسمع، هذه الامانة اللي تمدها لوليدك. هذه هي خمسة على الله فيك. البلاد هذه الحمد لله عطاتنا كلشي. البلاد ماهيش مليحة، البلاد مليحة الحمد لله. الله فيك. حنا لو كان جينا نخدموها، عمرك الا انت كانت حاجة ما تبنيهاش بيدك وما تجريش عليها ما تتخدمش. حنا مازال نحبوها الحمد لله، وتحية للجزائر والحمد لله. بارك الله. السلام عليكم الناس الطيبين. voilà اليوم جبناكم لهاد الحومه، لهاد الدار بالذات. عندي واحد الحكاية بزاف غريبه، تبعوا معايا. السلام عليكم خويا موح، واش راك خويا العزيز؟ ça va، راك مليح؟ واش راكم؟ لاباس على سلامتكم؟ والله غير الحمد لله خويا. جيناك في واحد الامر، سمعنا بليك وليدك هذا بدا champion d'Algérie، كاين منها؟ الله يبارك، c'est vrai. شحال في عمر وليدك؟ 14 سنه، كان 15 عام. وسمعنا بليك واحد ما هاوس عليكم، c'est vrai؟ الحمد لله، حوستوا علينا انتم، كل دايرين ثقة بينتم. يا خويا هاك ال cadeau وما نسيناكش خويا العزيز، وربي يهنيك. دخلوا معليش. بارك الله فيك خويا العزيز، بارك الله فيك، صحيت خويا العزيز، الله يبارك، الله يبارك، والله يبارك، الله يبارك. حسن الزين، حسن الزين، حسن انت نسيبو ياك؟ الله يبارك، والله يبارك، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. الخير الخير، هذا الخير تاع الربح والسعادة ان شاء الله. سبحان الله، ما درنا لكمش حاجة كبيرة. لا لا، ايه خويا، القلب اللوز والبقلاوه وكذا، ما شاء الله، الله يبارك، ربي يطول في عمرك، صحيت. اوه الله يبارك، ال champion تاعنا، ما شاء الله عليكم، ما شاء الله عليكم، ما شاء الله عليكم. تفضلوا تفضلوا، نقصروا شوية معكم يا خويا. والله غير ça fait plaisir، شرفتونا بويره، ال champion d'Algérie، بسم الله ما شاء الله، كيك بوكسينغ. واش تقولنا الاب الكريم، واش تقولنا على وليدك؟ نطلب ان شاء الله من عند الناس كاع اللي يكونوا يدعموا في ولادهم، وانا ماذا بيا الناس كاع تدعم ولادهم، les parents يدعموا ولادهم باش يروحوا بعيد. الحمد لله ودعمك الحمد لله. الله يبارك. هذه تولي تاع ربي عطاها لي. champion d'Algérie، الله يبارك. واسمك عاود فكرني الاسم، اللقب، وشحال في عمرك؟ الله يبارك، ال mignon ال mignon، بسم الله ما شاء الله، ال biceps triceps، كيف الحكاية؟ ها الله يبارك، الخدمه، voilà هذا هو الكلام اللي كنت نحوس عليه. تفضل اعطينا كريم. الله ينورك، normal normal، خدمتنا. والخدمة هي اللي تاخذ. بارك الله فيك، كلام صواب. شي خمسة. الله ينورك، الله ينورك. والنادي JSB. Très bien. تما تفرحنا منا وجاي ان شاء الله. اسمع اسمع الهضره، champion du monde ما كاش. اسمع عباك ولاد بويره هما اللي يدوا champion du monde، ما كاش العام هذا والعام الجاي والعام اللي موراه باذن الله. هكذا تما راك automatiquement راك كيما نقولوا حنا راك متاهل automatiquement مادام ديت champion d'Algérie. ان شاء الله يا ربي. صافي، الهضرة وين؟ الهضرة في ال ring اخويا. ربي يوفقك ان شاء الله، وشرفتنا وشرفت ولاية البويره. صافي، ما حوس عليك حتى واحد والو، هاي غيظاتك شوية. ان شاء الله ان شاء الله. بصح انت قلت لي الهضرة وين؟ بارك الله فيك، صحيت. خوتي شجعوه بزاف بزاف، les commentaires راكم على بالكم. الاب الكريم دائما كالعاده، عمي موح، خويا موح، خويا موح، واش تقول لنا؟ هاك فرحان، الابتسامة تاعك قويه، واش؟ Ça fait mal، ça fait mal، des émotions خوتي. الله الله، هذه هي الفرحة تاع النجاح. سلم له على راسه.